بعضهم قال التمر هو حار يابس، وقيل حار رطب. الحار اليابس منه الذي هو جاف، فائدته كبيرة إذا كان هناك سعال مزمن بلغمي أو أوجاع في الصدر، لأنه يستأصل البلغم، خصوصا إذا أكل على الريق، خصوصا إذا أكل على الريق. هذا لأجل من كان عنده بلغم بارد رطب، وليس بلغم خلطه صفراء فملحته أو فيه مرارة، لا، البلغم الخام.